बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सय्यदुना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अय्युहल इख्वा अल अहबाब अल मुस्तमिऊन अल्हम्दुलिल्लाह मा ज़िलना फ़िल कलाम मा फ़ज़ीलत शेख मोहम्मद अल ख़ामिस सुलेमान अल अज़हरी हफ़िज़हुल्लाहु तआला व फ़िल हिस्सत साबिक़ा तकल्लमना अन ज़िक्रियातिही फ़ित तुफ़ूला सुम्मा हुसूलिही अलल उलूम वल मआरिफ़ व इल्म अल हदीस शरीफ व कैफ़ा इंतक़ल मिन बलदिही नाइजेरिया इला मिस्र लितलबिल इल्मी व हसल अल उलूम मिन शुयूख़िही सुम्मा ज़हब इला सूदान व नहनु क़द वक़फ़ना इंदा लिक़ाइक मअ फ़ज़ीलत शेख मूसा हफ़िज़हुल्लाहु तआला फ़कैफ़ हालुकुम सय्यदी हज़रतक बख़ैर। अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अल-फ़ातिह अल-ख़ातिम व अला आलिहि हक़्क़ क़द्रिही व मिक़दारिही अल-अज़ीम। كان اللقاء لقاء يعني تاريخيا ما شاء الله. فلقائي مع الشيخ كان أول ذلك كان في القاهرة. نعم. ثم بعد ذلك قدم لي الدعوة إلى السودان. ثم بعد ذلك كان هذه هي البداية تقريبا، هذا يكون 2014، وفتح لي المجالس في أكبر مسجد في السودان ما شاء الله الذي هو في العاصمة في عاصمة السودان الخرطوم. ثم يعني الدروس كان عبارة عن علم اللغة، كان في علم الحديث. نعم. في مسجد الخرطوم كان هناك علم الحديث. نعم. وفي مسجد الأردمان الكبير كان نقرأ في أصول الفقه. نعم. وفي زاويته في البحيرة في ذاك المدينة الأردمان نقرأ في الحديث الرواية. ما شاء الله. ومن هنا بدأت الرحلة. نعم. وهذا فتح لنا مجالس عديدة في كل أطراف بلاد السودان. ما شاء الله. والوصول إلى غرب السودان دارفور. ما شاء الله. فهناك كانت بداية لتأسيس مجالس الحديث، ممكن أقول أكبر مجلس حديث في إفريقيا. ما شاء الله ما شاء الله. هذا ممتاز. يوقد في كل سنة. ما شاء الله. اللهم إلا في سنة التي بدأ فيها الحرب في السودان. في هذا المجلس يدرس عن أي كتاب خاص أو يعني كلام عام؟ هو كان لابد، هو مجلس حديث. نعم. مجلس حديث كما قلت، هذا ممكن لا تجد مثله في إفريقيا. ما شاء الله. هذا المجلس بدأ يقرأ من بداية كتاب صغير في علم حديث الرواية. نعم. من الأربعين ومن الشمائل ومن الموطأ. ما شاء الله. وإلى البخاري وإلى مسلم وإلى سنن الترمذي وإلى سنن أبي داود. نعم. بعدما ختمنا سنن أبي داود توقف الدرس، وكان بودنا أن نبدأ النشر في سنن النسائي، لكن جاءت الحرب وحالت بيننا وبين هذا المجلس. في كم جلسة كنتم تختمون الكتاب؟ في كل سنة كنت أحضر السودان في 10 أو 7 أو 8 ربيع الأول في كل سنة. في شهر ربيع الأول. أيوة، أحضر السودان، وبعدما ينتهي الحفلات لمولد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبدأ في عقد مجلس الحديث. ما شاء الله. هذا يأخذنا أحيانا كالبخاري مثلا، أخذنا تقريبا شهرين في البخاري. أيوة في البخاري، وكذلك مسلم، وهكذا يعني الدروس لا تتجاوز الشهرين تقريبا. ما شاء الله. هذا عظيم بأنك كلما مررت من بلد يعني بدأت التكلم والكلام في علم الحديث، وما شاء الله زيارتك إلى باكستان هي الحمد لله هذه الزيارة أحيت مجالس الحديث ومجالس حديثية في بلاد شتى، وخاصة عندنا في دار العلوم المحمدية الغوثية بهرة، وهذا بشرى يعني هذه عظيمة. ثم بعد ذلك حضرتك زرت بلاد أخرى لأجل العلم. طبعا. من 2000 ممكن و16 أو أقول 2015 ما توفقت للزيارة إلى البلدان لأخذ العلم. نعم. إلا لإعطائه القليل الذي كان عندنا. نعم. فكنت أسافر إلى البلدان نشرا للعلم. طبعا. وإذا توفقت أن وجدت عالما من العلماء في أي بلد
نعم. فحاولت أن آخذ منه أو ما أخذ من مشايخه إما من باب العلم أو من باب التبرك بما عنده نعم. من البركات من نزله إلى شيخه أو أخذه عن شيخه وهكذا. كيف كان سفركم إلى اليمن أو إلى إندونيسيا ماليزيا أو إلى هذه البلدان؟ كل سفريات كانت تكون كل السفريات التي أقوم بها من 2016 أو 15 كانت لنشر العلم ما شاء الله. أو ما شاء الله. يكون رحلة دعوية وأحيانا أجمع بين الاثنين. نعم. رحلة دعوية في نفس الوقت وتعليمية في نفس الوقت. ما شاء الله. ورحلتي إلى اليمن كان هي رحلة جميلة ما شاء الله، وكانت بداية التعامل كان من 2011 من بداية وجودي في القاهرة. نعم. تعرفت على حبيب عمر من قبل كنت في نيجيريا. نعم. كنت في نيجيريا تعرفت عليه عن بعد، ثم بعد ذلك رأيته رضي الله تعالى عنه رأي العين في القاهرة 2011. نعم. هذا في افتتاح دار الذي أنا أسكن فيه في القاهرة، ما شاء الله. عمر المصطفى. ما شاء الله. هذا الدار التعصيص أسسه أحد حسين الصدقي، واحد من كبار الرجال في مصر العربية. وهذه بدأت بداية العلاقة مع سيد الحبيب وتلميذه السيد الحبيب موسى الكاظم. نعم. وهذا كان من الدار، هذا من الدار. نعم. وثم بعد ذلك هناك علاقة جمعتني بيني وبين ابنه الحبيب محمد. هو يسكن أيضا في مصر؟ هو كان في ترين مع نعم. والده، ولكنه كان يزور القاهرة. تمام. في إحدى زياراته التقيت معه في الدار نفسه. ما شاء الله. فبدأت الرحلة بيني وبينه في المحبة والمودة والصداقة. ما شاء الله. فهذه الذي جمعتني به حتى ساقتني إلى تريم وساقتني إلى بعض المدن في اليمن حتى ما إلى شاء الله. عدن، ما شاء وإقامة الدروس في مسجد ابن حجر العسقلاني هناك في عدن وهكذا. والحمد لله كانت الرحلات اليمنية هي تحتاج إلى أسبوع ممكن. لما أنا لو أردت أن أبوها بكل ما في داكني. ما شاء الله. رحلات اليمنية ما شاء الله. رحلة واسعة، ذكريات يعني غالية جدا. وكذلك رحلات إلى السودان رحلة واسعة، لأن هذا في كل سنة أكون فيها. نعم. وحتى صرت سودانيا ما شاء الله. وتزوجت سودانية. هناك تزوجت من السودان. أيوة، بنت شيخي، بنت الشيخ موسى. ما شاء الشيخ الله. موسى عبد ما شاء الحسين. الله. فهذا كله من فضل مولانا الشريف إبراهيم صالح الحسيني، الذي لأجله التقيت بشيخي الحبيب شيخنا موسى عبد الله رضي الله تعالى عنه ومتاه الله بالصحة والعافية، وهو بالنسبة لي هو العبد. ما شاء الله. جميل. ما شاء الله. ممتاز. بارك الله فيك وفيه وفي شيوخك. الآن نحن نأتي إلى كلام مهم، وهو الذي يفيد طلاب العلم، لأن ما شاء الله حضرتك تكلمت عن شيوخك وعن سفرك الطويل لأجل العلم، ثم نشرك الإسلام والدعوة الإسلامية في بلدان شتى. فأنا أريد أن أتكلم مع سيادتك حول موضوع مهم، وهو طريقة قراءة الكتب، وماذا تنصح الطلاب المبتدئين في القراءة وفي مطالعة الكتب، كيف يبدأون لتحصيل العلم، ماذا تنصحهم؟ والله دائما هذا السؤال الجواب دائما صعب. نعم. لأن أنت ما تراه مناسب وغيرك يراه غير مناسب. نعم. فلذلك دائما أنا أقول للطلاب يعني هو التحصيل العلمي إنما يأتي على حسب الطاقة والرغبة بالنسبة للطالب في حد ذاته، ثم لما يجده من شخص يعينه على هذا. نعم. كأستاذ نعم. يعني مثقف. إذا قلت مثقف أعني بذلك الذي له ثقافة علمية. نعم. يعني تغلغل في تلكم الكتب وعرف بعض المناهج وتعامل مع بعض الناس من زملائه أو أساتذته أو غير ذلك، يكون له خبرة. نعم. وهذا يقدر أن يجعلك على الدرب الصحيح. طبعا. لكن غير ذلك ممكن كل ما يقال في ذلك ممكن يكون يشبه الدرب على السراب. طبعا. ولكن مثلا لو نحن نبدأ في بعض العلوم ونذكر بعض الكتب الذي أنت أحببتها، مثلا لو نحن نذكر في علم الصرف والنحو وفي علم اللغة، أي كتب تنفع المبتدئين والطلاب؟ دائما الطالب الذي يريد أن يحصل العلوم الشرعية نعم. هو لا يتغاضى ولا يتجاهل اللغة أبدا. نعم.
فاللغة بالنسبة له لابد أن تكون هي تأخذ المساحة 80%، إن لم تكن 80 تكون 70، إن لم تكن 70 لا تقل عن 50. طبعا. كل طالب علم هذا لابد. ولو كنت بعيد عن اللغة وعلومها فحقيقة حتى لو تحصلت على بعض العلوم الفقهية أو العقدية أو غير ذلك من الأشياء فإنك لا تقدر أن توفي هذا العلم حقه. تمام. فعلوم اللغة لا بد منه. وخاصة إذا كان في النحو، أنا دائما الكتب التي أنا أحبها، ونحن في نيجيريا أو أكون في إفريقيا دائما منهجنا في علم النحو كان منهج شوية قليل صعب. نعم. ولكن لو تدرب الإنسان عليه كان يجد بغيته. تمام. لكن بعد المشقة يعني. نعم. وهناك كتب مهمة جدا لكن ممكن نحن نستحين بها. مثلا في قواعد اللغة لو الطالب ركز كثيرا على كتاب الأجرومية مثلا، نعم، هذه فهو متن صغير. نعم. فحتى في قراءته الإنسان هناك نشوة في القراءة. نعم. وكذلك فهم الكتاب كان جيدا ما شاء الله. لأن الكتاب إنسان، ومع ذلك البركة التي جعلها الله سبحانه وتعالى في هذا الكتاب وللدارس متن مهم جدا. كان متنا مهما جدا. نعم. ولذلك قراءته وحفظه للطالب جيد. ثم بعد ذلك الأستاذ الذي يدرسك هذا الكتاب يحاول أن يجعل بجانبه كتب أخرى من الشروحات لهذا الكتاب. تمام. مثلا كتحفة السنية مثلا. نعم. لعبد الحميد مثلا، أو يكون هناك شرح الكفراوي. تمام. هذا من الكتب المهمة وخاصة شرح الكفراوي. نعم. وهو يعلم الطالب يدربه على الإعراب. تمام. فلا أظن أن أحد من الطلاب يقرأ الأجرومية جيدا ويحفظ هذا المتن جيدا. نعم. ثم يجعل يده وعينه على كتاب شرح الخفراوي ويخرج من الخفراوي وهو لا يحسن الإعراب. تمام. فهذا سيكون له يعني يد طولة في الإعراب. ما شاء الله. ولو قلت في النحو لما كذبت. جيد. لأنه سيكون قادرا على معرفة مبادئ الأمور في النحو العربي. تمام. وهذا يفتح له أبوابا، ولعله حتى لو وقف من هذين الكتابين فقط. نعم. تخيل لو فقط لم يقرأ في النحو إلا الأجرومية وإلا الشرح الخفراوي فهذا لا تقول له جاهل بالنحو العربي. تمام. وإن لم تقل له عالم، لأنه يعني عرف الضروريات وحتى هذا فوق الضروريات. فوق الضروريات. أنا بالنسبة لي أرى الطالب الذي تدرب على الكتابين يكون فوق الضروريات. نعم. ولكن الثقافة العلمية دائما في كل فن مهمة. نعم. قراءته لقطر الندى، قراءته لقطر الندى يكون جميل. نعم. لكن كل المادة التي موجودة في الأجرومية هي الموجودة في قطر الندى لكن بتوسعة وبطريقة أخرى. نعم. ابن هشام جعلها بطريقة أخرى. جيد. ثم بعد قطر الندى يزحف إلى كتاب شرح الألفية. نعم. لابن هشام أوضح المسالك أو شرح ابن أخيل كما يختاره، ولكن فالأحسن بعد الإنسان يقرأ شرح الخفراوي جيدا ويقرأ قطر الندى جيدا ثم يذهب إلى أوضح المسالك، لا يذهب إلى ابن أخيل. نعم. يبدأ من أوضح المسالك بأوضح المسالك. لأن المادة التي في قطر الندى سيجدها هي نفسها موجودة في داخل الكتاب فيكون له تكرار وتذكار لكن سيجدها بطريقة أخرى هي لكن لأن الإنسان سيعرف طريقة العلماء. نعم. في تقديم العلم وفي توسعته، كيف يبدأ العلم صغيرا. نعم. ثم يبدأ يكبر قليلا جميل. حتى يكون كبيرا. العلم تراكمي هكذا تدريجيا. لكن الطالب دائما يبدأ بنفس الشيء. نعم. فلو إنسان ذهب بنفس الطريقة وبنفس المسلك وهو يقدر أن يرى العلم من أوله إلى آخره. ما شاء الله. ولكن أنت بدأت أن ترى العلم كيف كان صغيرا ثم مباشرة لم تقرأ هذا العلم وهو شابا ثم ذهبت وهو شيخا فمن هنا يأتي لك التشويش. نعم. في الذهن. لكن نعم. اقرأ العلم وهو طفل ثم يقرأه وهو يحبو. إذا تكبر مع العلم كيف كبر يعني. ما شاء الله. هذا تجده في هذا عظيم. فتجده في الأجرومية شرح الخفراوي قطر الندى أوضح المسالك ثم إلى كتابه الذي مغني اللبيب. المادة الذي نفسها موجودة في أوضح المسالك هي موجودة في مغني اللبيب لكن بطريقة عجيبة وبطريقة أخرى. وفي كل مرة يقدم لك ما هو أوسع وما هو
أعمق وما هو أجمل. ما شاء الله. وأنت لو قرأت العلم بهذه النظرية فالإنسان سيكون في يعني مثقفا في هذا مولانا في ذكرت في علم النحو، فلو نذكر في علم الصرف مثلا فما هو الصرف؟ نحن في إفريقيا نهتم بمتون الصغيرة في علم الصرف. نعم. ومن ضمن ذلك نهتم كثيرا جدا بكتاب متن الإزي. متن الإزي وهو كمان صغير. نعم. ولكن هذا الصغير لو وجد شيخا جيدا وجعل يد الطالب على هذا الكتاب فالإنسان حقيقة سيكون منفتحا، يعرف التصريفات لأن الصرف لا يحتاج إلى قراءة كثيرة جدا. نعم. هو يحتاج إلى فهم أكثر. نعم. النحو ممكن كثير. نعم. لكن الصرف كان الزمام. نعم. الصرف كان هو بالنسبة للنحو كالرأس. تمام. ولذلك الإنسان لو قرأ متن الإزي هذا وممكن إنسان لا يمل، ممكن يقرأه 20 مرة. نعم. لكن وكأجرومية. نعم. إنسان لا يمل من قراءتها. لو لم يفهمها حاول أن يقرأها ولو 20 مرة. نعم. وهكذا. نعم. ومن ثم بعد متن الإزي نحن عندنا في إفريقيا نقرأ لامية الأفعال. لامية الأفعال مالك. نعم. هذا كان منظومة. نعم. صرفية كانت صعبة شوية، لكن إنسان لو صبر عليها، وهي كتاب صغير، لو إنسان صبر عليها وهو سيخرج وهو ما شاء الله مثقف بعلم الصرف وله نظرة ويقدر أن يجد عينه ورؤيته في ذلك. فإذا متن العزي ولامية الأفعال وهذه الكتب الصغيرة، أيوة. لو هو قرأ قراءة جيدة مع أي أستاذ وماهر، أيوة. فهذا يكفيه إن شاء الله. هذا يكفيه إن شاء الله. إن شاء الله. لأن التمرين أيضا ضروري. التمرين ضروري. وهذا نتحدث عن الطالب العلم الذي لم يتخذ علم النحو تخصصه. نعم. أيوة. هذا الذي أن يجعل يده في كل العلوم التي تساعده في فهم النصوص. نعم. تساعده أن يكون مثقفا. طبعا في التخصص هناك يحتاج أكثر فأكثر. نعم سيدي، حضرتك ذكرت ما شاء الله كتب مهمة للطالب المبتدئ في علم الصرف وعلم النحو، فهناك فرع مهم في علم اللغة وهو علم البلاغة. فالطالب عندما يريد أن يذهب إلى علم البلاغة ويتمرن ويعني هو يشتغل في علم البلاغة، فمن أي كتب يبدأ؟ هناك علوم المفروض الأساتذة في المدارس لا يجبرون الطلاب في قراءة بعض الكتب للمعاصرين فيها. طبعا. وأرى من ضمن ذلك في كتب النحو وفي كتب الصرف وفي كتب البلاغة وفي علم الحديث. نعم. لكن في علم أصول الفقه ممكن تجعل الطالب يقرأ بعض كتب المعاصرين وهكذا. نعم. البلاغة المشكلة بالنسبة للطلاب نحن في من هذا أكثر نقرأ في كتب المعاصرين. نعم. فإن كان لابد من ذلك هناك من أحسن في جعل البلاغة وفي جعل النحو بطريقة جيدة وهم من المعاصرين. فإن كان لابد الإنسان يبدأ بكتبهم فليبدأ بقراءة كتبهم. مثلا في النحو علي جارم ومصطفى علي. هذا الحمد لله عندنا في دار العلوم المحمدية الغوثية البلاغة الواضحة. أيوة. تدرس. أيوة. لعلي جارم ومصطفى أمين. وكذلك النحو الواضح. نعم، هذا أيضا يدرس عندنا. أيوة. فهؤلاء الناس جزاهم الله عنا كل خير. هذين الكتابين أظن أنه كان مقرر عندنا في بلاد إفريقيا، لا أظن فقط في نيجيريا. ما شاء الله. فلأن الكتب قد وضع بعناية حقيقة جيد وبطول النظرة. نعم. فهذين الكتابين تبنيان الطالب. نعم. حقيقة. ما شاء الله. فممكن الطالب يبدأ بقراءة بلاغة الواضحة بأمين جارم مصطفى أمين وعلي جارم. ممكن. نعم. يبدأ بقراءته. نعم. ثم إذا أخذ هذين الكتابين أو أقول كتاب علي جارم لأنه تجده جعل البلاغة 3. نعم. بداية بعلم البيان ثم علم المعاني والبديع. نعم. وبعد ذلك مباشرة ممكن يقفز إلى قراءة بعض الكتب. نعم. مثلا البلاغة للسعيدي مثلا. نعم. فهذه من أهم الكتب التي الإنسان يجعلها بعد قراءته لبلاغة الواضحة. فبعد السعيدي مباشرة ممكن يكون هناك كتب، وإن كان من قرأ البلاغة الواضحة تدرب عليها جيدا مع الأمثلة التي فيها. نعم. ثم قرأ السعيدي جيدا، فلا أظن أنه يحتاج إلى كتاب آخر في البلاغة إلا أنه يذهب مباشرة إلى كتاب دلائل الإيجاز. ما شاء الله. بعد هذين الكتابين لو هو ذهب، ولكن مولانا عندما
نقرأ دلائل الإيجاز وأسرار البلاغة فيعني نجد صعوبة في فهم العبارات، فكيف السبيل إلى فهمها؟ السبيل إلى فهمها هي فهم البلاغة الواضحة هذه جيدا. والسائد هذا. نعم. وما أظن أن رجلا من الناس يقرأ تلكم الكتب يأتي يقرأ بغية الإيضاح، نعم. ثم يكون لا يقدر على فهم ما في دلائل الإيجاز. الذي في دلائل الإيجاز ليس هو تقرير المسائل وقراءتها مثل القواعد التي قرأتها وتخرجت منها وتعرفت عليها بكل قاعدة وكل مسألة بتعريفاتها وكذا وكذا وأمثلتها وكذا وكذا. إنك ستجد كتابا هو يجعلك مثقفا ويخبرك من أين جاءت البلاغة، تمام. وما هو هذا الذوق الذي أنت مررت بمسائله وحفظت قواعد وكذا وكذا. الآن هو دلائل الإيجاز هو الذي يريد أن يقول لك من أين جاءت البلاغة، تمام. وما فائدة قراءة البلاغة، نعم. وهذا الذوق الذي أنت تبحث عنه وحفظت هذه القواعد، نعم. كيف تجده؟ نعم. فلذلك لابد من قراءة الدلائل ولابد من قراءة الأسرار. تمام. وأنا أرى الإنسان يبدأ بقراءة الأسرار البلاغة أولا ثم يقرأ الدلائل. جيد. أي وبعد ذلك كتب تساعد الطالب الذي ممكن لا يقرأ أمام الأستاذ، نعم. لكن الأستاذ يشير إليها الذي الطالب يقرأها يعني ليتوسع في هذا الباب. فأنا أظن أن الطالب الذي يقرأ في البلاغة فلا بد أن يتوسع في قراءة كتب التفاسير. كتب التفاسير زمخشري وغيره وكثير من كلام الأدباء من المعاصرين. مولانا هذا الشيخ محمد علي الصابوني عنده كتاب هذا تفسير الصابوني، أيوة. وذكر في آخر كل سورة الأسرار البلاغية الموجودة في تلك السورة. نعم. أسلوبه جميل. أسلوبه جيد. نعم. والإنسان لابد أن يتوسع في قراءة كتب التفاسير وهو في قراءته ومطالعته لكتب البلاغة، لأن الذي يقرأ البلاغة ولو قرأ مليون بيت من الشعراء هو لا يحس بهذه الذوق الذي كان يبحث عنها إلا مع قراءته لكتب التفاسير. التفاسير هي تكمل المشوار ما شاء الله في فهم الذوق وفي الإدراك وفي التذوق نفسه، لأن أصل البلاغة في القرآن الكريم. أيوة في القرآن الكريم. فالإنسان يحاول في هذا الباب. ثم إنه لا ينسى بقراءة الكتب التي ألفت من الأول التي بها جاءت البلاغة، ومن كتب الجاحظ ومن كتب المبرد وغير هؤلاء من الذين أسسوا هذا العلم وجعلوا طريقه سهلة جدا لمن يريد أن يتوغل في هذا العلم. ما شاء الله. وسيدي لو نتكلم عن علم الأرود فحضرتك طبعا ألفت رسالة في صغرك عن علم الأرود، وما شاء الله أنت عندك رغبة وشوق عن الأشعار، فماذا تنصح الطلاب في علم الأرود؟ لا، علم الأرود أنا أراه علم صغير جدا. نعم. وهو علم يعني ممكن في جلسة واحدة ترى أوله وترى آخره. جيد. لكن فقط يعني كثرة المصطلحات التي فيه. نعم. وممكن يعني هو العلم الوحيد الذي تجده يعني الحرف الوحيد هو يفرق بين المصطلح هذا ومصطلح هذا. الحرف الواحد أو حتى الحركة وليس الحرف فقط، الحركة الوحيدة تغير اسم هذا هو كذا، اسم هذا هو كذا. نعم. لذلك كثرة من الزحافات والعلل وغيرها من الأشياء. إن لم يكن من القافية نفسها هو يكون من أصل بناء التفعيلة. نعم. فيكون الحركة فقط تغير المصطلح. نعم. فلذلك تجد كثرة المصطلحات. نعم. فالإنسان يظن أن كثرة المصطلحات هذه هو كثرة. فاذكر أي رسالة نافعة في علم الأرود. والله الكتاب الحاشمي، كتاب العروض الهاشمي هو الحاشمي عنده في البلاغة. نعم. ولكن كتابه في البلاغة جيد. نعم. لكن الذي أخذ علي جارم فلا يحتاج إلى نعم الحاشمي، ولكن لو أخذ الحاشمي ممكن يترك علي الجارم هذا. لكن أنا أرى علي الجارم أحسن من الحاشمي. نعم. في وضعه للبلاغة وتقسيمه إلى 3 أقسام إلى العلوم الثلاث، ثم أمثلة الكثيرة الجميلة. نعم. التي اختارها علي جارم ومصطفى أمين. نعم. أظن هي أفضل. نعم. أن يدرسها الطالب وكمان سهولة العبارة. نعم. وتقديم القواعد ما شاء الله، وتحرير المسألة جيد، وتقريرها. نعم. والكتاب الذي يدرس الطالب إذا كان هناك تقرير المسائل وتحرير المسائل، وهذا أهم بالنسبة للطالب. نعم.
أن يعرف المسألة، يعرف القاعدة أولا ثم المسألة ثم تعريفها ثم بنفس الطريقة هذا الطالب إذا خرج من كل كتاب سيجد لنفسه حاجة إلى كتاب آخر. نعم. فلذلك في العروض إنسان لو وجد كتابا واحدا وهو الكتاب الحاشمي في العروض، وهذا الكتاب مشهور جدا، قرأه جيدا ثم تمرن على التقطيعات وعلى أيوة. فإنسان يقرأ الحاشمي، والحاشمي لم يترك شيئا، وجاء لك بكل شيء، حتى رسالتي عبارة عن الحاشمي، الرسالة الذي أنا كتبتها وأنا صغير، ما شاء الله. إنما كل نقولاتي كان منه. نعم. اللهم إلا إذا خرجت آتي بشعر من وما اسم كتابه كاملا واسم كتاب العروض. كتاب العروض. أيوة. كتاب العروض للحاشمي. الحاشمي. الكتاب كان مشهورا في كل مكان. تمام. فالحاشمي أظن أنه هو وضع رسالة جيدة في هذا الكتاب واشتهر هذا الكتاب حتى إننا في أفريقيا لا يقرؤون. في مصر درسنا شيخ حماسة عبد اللطيف وله كتاب في علم العروض، القصيدة وبناؤها العروضي في علم العربي. فهذا يعني كتاب أنا قرأته، ولكن ما شاء الله الكتاب الذي حضرتك تذكر كتاب معروف ومشهور جدا. أيوة. والناس كثير وضعوا رسائل في العروض. نعم. وهناك من القدماء من ألفوا في العروض. نعم. ولكن لماذا الحاشمي؟ يعني الطالب لما يجد الحاشمي يأتي لك بكل مسألة، يعني لم يترك لك شيء. نعم. لم يترك لك شيء في علم العروض. نعم. فإنسان يحاول من في بناء عقلية الطالب في علم العروض يبدأ بالحاشمي. أحاط بالعلم. أيوة. ثم بعد ذلك هو الطالب بنفسه. العروض هو شيء أول ما يعرف هذه التفعيلات لم يبقى له شيء إلا أن يبحث بنفسه. نعم. وأن يأتي بالأشعار التي هو يمر بها ويقرأ ويسير على الدرب. أيوة. ثم سيدي لو ندخل من علم اللغة من الصرف والنحو والبلاغة والعروض إلى علم المنطق والفلسفة، لأن علم المنطق له علاقة جيدة مع علم اللغة، لأن المنطق هو الكلام. فعلم المنطق والفلسفة حضرتك ماذا درست فيها وماذا تنصح الطلاب؟ وأنا دائما أنا قرأت كثير في المنطق مثلا، وقرأت كثير في الفلسفة. نعم. وممكن الطلاب الآن لا يحتاجوا مثل الكتب التي أنا قرأتها. نعم. لأن هناك أنا كتب قرأتها وأنا على غلط ولم أكن على صواب مثلا. نعم. حتى في المنطق وغيرها. نعم. لكن الطالب في يومنا هذا يحتاج إلى أن يحفظ كتابين في المنطق. نعم. لسروجي. نعم. والسلم. نعم. للأخضري. نعم. فبعد حفظه للكتابين ومعرفة الكتاب جيدا، نعم. فيكون هو قادر على تحليل كل مسألة، من هذين الكتابين. نعم. ثم ينتقل إلى الشروحات. نعم. وإذا كان هنالك الحواشي فينتقل إلى تلكم الحواشي. فهو كتب المنطق هو لابد الإنسان يركز في المتن ثم على الشرح ثم على الحاشية. تمام. هذان الكتابان عندنا مشهوران جدا ويدرسان في المدارس الدينية، إيساغوجي وكتاب السلم. الحمد لله. هو حقيقة يعني هو إيساغوجي لم يصر لك كل المسائل المنطقية، لكن السلم لم يقصر. تمام. وبعد ذلك الإنسان يقرأ الشروح. نعم. للسلم. نعم. ثم بعد الشرح يقرأ الحاشية. نعم. فيكون هو يكون عايشا ما بين الشرح والحاشية. نعم. ما بين الشرح والحاشية. هذا من أهم الأشياء، لأن الحواشي التي وضعت على كتب المنطق نعم. هي تبني عقلية الطالب. تمام. هي نفسها علم بنفسه، يعني نعم. هو نفسه علم براسه. تمام. الحواشي التي وضعت على كتب المنطق هي نفسها علم براسه. تمام. ولذلك الطالب لابد أن يدرب على قراءة شرح السلم وعلى الحواشي التي وضعت على السلم. فأظن هذا نفس القراءة التي سيفعلها في قراءة علم الكلام. سيدي، هناك فلسفة قديمة وهناك فلسفة حديثة اليوم، وفي كتب جديدة جاءت في الفلسفة. وعندما يذهب الإنسان إلى الفلسفة، ومثل الإمام الغزالي كتب كثيرا في الفلسفة، ثم كتب المنقذ من الضلال، وقال يعني هذا شيء كثير الذي ممكن الطالب يتيه في هذا. طبعا كل علم لو الإنسان أراد أن يتعمق فيه ممكن يأخذ منه عمره كله. نعم. ولكن يعني المطلوب أن تقرأ شيئا يسيرا يكون لك ثقافة في كل علم. نعم. التي تساعدك في فهم دينك. نعم. وحتى الآن ليس فقط أن تساعدك في فهم الدين، لا، أن تساعدك في أن تعيش مع هذا الدين. جيد. وأن تعيش في مجتمع الذي أنت تعيش فيه. هذا ضروري. أنت رأيت المجتمع. نعم. دائما هو يتوغل في أمور
كثيرة عقلية، فأنت لابد أن تجد حلا لهذه. نعم. لأنك أنت كعالم ماذا تنتظر؟ تنتظر غيرك يأتي ويجد الحل؟ لا، إنما الحل يأتي من عالم ديني، من عالم الدين. فلا بد هو يكون على ثقافة واعية. نعم. فقراءتنا للفلسفة الآن بعدما نتعمق في قراءة المنطق، القواعد العقلية، نعم. أو أقول القوانين العقلية، نعم. ثم قراءته لعلم الكلام جيدا، نعم. ومروره بمدارس الكلامية للفرق الإسلامية من أهل السنة من الأشاعرة والماتريدية، وقراءة كتبها الملل والنحل وغيرها وغير ذلك من الأشياء، وأن يتأمق في قراءته لذلك ومعرفته لبعض الملل أو أقول للفرق، للفرق الإسلامية، ويكون يعرف تلكم الفرق ونزولها عن الجادة، كيف خرجت من أهل السنة ولماذا، وهم ماذا يعتقدون وكيف اعتقادهم ولماذا اعتقدوا، معتزلة وغير ذلك كله. فالإنسان يكون على دراية بالتنقلات العقلية وانبساط العقل والفتن وانبساط العقل عند جميع الفرق الإسلامية. نعم. فهذا إذا بدأ يقرأ الفلسفة ستساعده جدا. نعم. لأنه مر بنشوبات العقلية من طفرة من هنا إلى هنا، من طفرة من هنا إلى هنا. فهو حينما يقرأ الفلسفة فيبدأ بقراءة الفلسفة التي كان وداها العلماء المسلمون، من فلسفة الفارابي مثلا. أنا لا أقول فارابي هو يعني، لكن هو كفارابي كمسلم. نعم. وقدم لك أشياء كثيرة لا بد منها. نعم. وكذلك كابن سينا قدم لك أشياء لا بد منها، كابن رشد وكالإمام الغزالي ومشاكله مع الفلاسفة، وفي الكتب التي ألفها الغزالي. نعم. ومن ثم ما ألفها في تحفظ الفلاسفة، وما رد على ذلك عليه الإمام ابن رشد في كتابه تحفظ. كل هذه تلكم الكتب. ثم مقاصد الفلاسفة. أيوة. هذا مقاصد الفلاسفة كلها تقرأه من قبل أن تقرأه. نعم. يعني الآن أنت وصلت إلى مرحلة النتيجة الغزالية الأخيرة. نعم. للفلسفة. نعم. أيوة. هو كل المقاصد وكل ذلك، وفي الأخير كذلك جاء وقال والله أنا لم أرى عندهم شيء. نعم. فإنسان يحتاج أن يقرأ هذه الفلسفة. حتى أنا وجدت له كتاب صغير، إلجام العوام عن علم الكلام. أيوة. في رسالة صغيرة. نعم. رسالة صغيرة. نعم. فإنسان الغزالي لابد أن يكون حضورا في كل شيء. تمام. فطالب العلم لا أظن أنه يقدر أن يعمل رحلة ل10 سنة في طلب العلم. كان سيدنا الشيخ ضياء الأمة محمد كرم شاه الأزهري ينصح طلابه كثيرا بقراءة الإمام الغزالي بكل، خاصة إحياء العلوم. أيوة. الغزالي إحياء علوم الدين هي لابد منها، وهي مفروض إنسان يكون يقرأها في كل سنة مرة. تمام. أيوة. هذا ليس لطالب العلم فقط، لكل الناس. تمام. المفروض هكذا كما كان الحال في اليمن. نعم. اليمنيون يقرؤونها ويكتبونها بخط اليد يعني. حتى شيخ حبيب هو يعني لخصها في قبس النور المبين. هذا من أهم الكتب الآن يدرسها سيد حبيب علي جفري في القاهرة الآن. ما شاء الله. من أحسن الكتب الآن هذا التلخيص، من أحسن ما يقرأه الإنسان الآن. ما شاء. لو أخذ الكتاب هذا يقدر أن يقرأه في كل أسبوع وفي كل شهر مرة. نعم. بارك الله فيك سيدي على هذه الإفادات. وأنا أسألكم لأجل أنكم تقولون بأنه لا بد أن يكون هناك تخصص في الدراسات الإسلامية، بل الطالب الإسلامي لا بد أن يكون ملما بجميع العلوم وعنده ثقافة وعنده يعني علم كافي لجميع فروع العلوم في الدراسات الإسلامية. فبعد قراءة المنطق والفلسفة هناك علم عظيم وهو علم العقيدة الإسلامية. فحضرتك ماذا تنصح الطالب ممكن بكتابين أو 3 في هذا؟ الإنسان قبل قراءته لفلسفة وأن يتعمق فيها، فالذي يجعله أن يعيش مع فلسفة التي ألفها جعلها المسلمون من الفارابي وغيره، وحتى لغير المسلمين. نعم. فهو لابد أن يتمكن من قراءة من أن يتمكن في علم الكلام. نعم. الذي كان عنده علم التوحيد، وقراءته للجوهرة اللقاني. نعم. وشروحاتها. هو أيضا مالكي. أيوة. وشروحاتها والحواشي التي وضعت عليها. قراءة المنطق وعلم الكلام يحتاج إلى قراءة المتن وفهمه أو حفظه. نعم. ثم قراءة الشرح شروحات ثم الحواشي. أهم شيء في العلم الكلام هذا ما شاء الله. أنا أحببت فيك بأنك أولا تذكر المتن ثم تذكر الحواشي والشروح. والشروح. نعم. فهذا لابد منه. ثم بعد ذلك يقرأ الكتاب
للغزالي الاقتصاد في علم الاعتقاد. تمام. أنا دائما أقول والله هذا من أهم الكتب في علم الكلام. تمام. فإنسان لابد أن يجعل هذا الكتاب في نصب عينه. تمام. فيقرأ هذا الكتاب جيدا، وإن أراد أن يتعمق في ذلك فالكتب في علم الكلام كثيرة على حسب إن كان ماتريديا أو إن كان أشعريا أو إن كان غير ذلك من الأشياء، ولكن الإحاطة بهذا لابد منه. الأشعري لا يقاس. هناك بدء الأمالي وعقيدة الأوام هذا عقيدة العوام هو صغير للأطفال. فهذا مهم للحفظ. نعم. وكذلك الخريدة. نعم. للإمام الدرديري مهم للحفظ. نعم. ولكن قفزنا مباشرة إلى الجوهرة. هي جامعة للكتابين. هو أصل. هو الأصل يعني هي جامعة للكتابين. تمام. هي جامعة جيد لعقيدة العوام لابن مرزوق والخريدة. تمام. ولكن الحفظ عقيدة العوام جيد لكل الناس، وكذلك الخريدة وكذلك الجوهرة. عندنا الأحناف يهتمون ببدء الأمالي. بدء الأمالي من أهم الأشياء. نعم. ولكن كل حنفي الماتريدي إذا قرأ الأمالي وكان بجانبه الجوهرة. نعم. ومع شروحاتها سيكون أفضل جدا ويكون أفضل من هذا. ثم لا ينسى بالعقيدة التحوية، فهي ما شاء الله سهولة العبارة وصغيرة فلم تكن كبيرة وهكذا. ثم إذا أراد أن يتعمق في ذلك هناك كتب السنوسي. نعم. أيوة. نعم. إما الصغرى وإما الكبرى والصغرى الصغرى وكبرى الكبرى وهكذا إلى حد ما كان مطالبه. ما شاء الله. إلى مطالبه في علم الكلام. سيدي هناك علم عظيم وهو علم المواريث، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يؤخذ أو يرفع هذا العلم أول علم ينزع. أيوة. من الأمة. أيوة. فيعني أي كتاب نافع في علم المواريث للطالب؟ والله هكذا كتب المواريث يعني حقيقة ألف في هذا الفن كتب كثير. نعم. المعاصرون ألفوا كله على حسب. ولكن أنا دائما أقول للطلاب أنت كمالكي تقرأ في كتبك. نعم. وأنت كشافعي تقرأ في كتبك يعني الفقهية. نعم. وما من كتاب كبير أو للمتوسطين في المذهب إلا وفيه باب الميراث. نعم. فأنت قرأت باب الميراث في كتب الفقهاء ثم حفظت الرحبية المنظومة. نعم. فأظن الإنسان يكون جيد في علم الميراث. تمام. وعلم الميراث أنا أراه كعلم العروض. نعم. ليس علم كبير. أي كتاب ذكرته؟ الرحبية. أيوة. منظومة هي. نعم. منظومة مع الشرح. نعم. فخلاص الإنسان لو يقرأ الميراث في كتب الذي يقرأها. نعم. في الفقه. نعم. ثم يحفظ المنظومة هذه. نعم. الإنسان يكون على دراية ثم كافية. أيوة. هي نفسها كعلم العروض. نعم. التعمق في العلمين يحتاج إلى ممارسة. نعم. ليس فقط نزل. هناك بعض المسائل مثلا العول والحسابات فيه صعب قليلا. ليس صعبة. نعم. العول وغير ذلك من الأشياء الأمرية وغير ذلك من المسائل مسألة بسيطة. الفرق بين كذا وكذا بس فيجعلون اسما لهذه يكون هذا كذا. تمام. لكن ما معنى هذا؟ كل هذا يعني بعض الناس يقولون بأن هذا العول ليس ثابتا من الحديث بل أدخلوه العلماء في علم الميراث، هكذا ينكرون عليه بعض. طبعا هم أنكروا كثير فيه، لكن هم سيجد له أصلا في الشرع. نعم. يعني إنسان ما يقدر يقول كل مسائل الفرضية يعني كل مسائل الميراث لابد أن تكون هناك نص. نعم. من الله سبحانه وتعالى أو من رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا من يقول هذا الكلام هذا من تحافت الفكر. تمام. لأن هناك مسائل تتجدد، والميراث الصحابة يعني في أيامهم قد رأوا مسائل لم يكونوا يظنون أن مثل هذه الحادثة ستحدث فحدثت. ولا بد أن يأتون بالمخرج. فلا بد أن يكون العقل جاهزا لمثل هذه المسائل. أيوة. ولذلك في الميراث في ضوء القرآن والسنة. سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه كان حاضرا لأن أكثر المسائل الميراث قد وقعت في أيامه، كذلك ابن مسعود، كذلك سيدنا زيد بن ثابت، كذلك سيدنا علي كرم الله وجهه. نعم. فهي المسألة القراءة للميراث ليس هو المهم 100%. بعد فهم المسائل الميراث. نعم. جيدا. نعم سيدي. القدرة على ممارسة، القدرة على تفعيل هذه القواعد. نعم. يعني هذا لا يأتي إلا بالممارسة. نعم. يعني ممكن تقرأ كل القواعد وتحفظ المسائل الميراث وكل شيء، لكن
عند القسمة تنسى كل شيء. نعم. فأهم شيء بالنسبة لهذا العلم هو التطبيق. نعم. أن تقرأه ثم تطبق. نعم. كذلك العروض، أن تقرأ العروض ثم تطبق. التطبيق مهم جدا. التطبيق مهم جدا. جيد. فهذا كذلك في النحو وهذا كذلك في البلاغة وهكذا. بارك الله فيك. سيدي، علم التاريخ وعلم الحديث بينهما ارتباط مباشر، لأن الحديث أيضا خبر ولا عكسه. فهناك بعض الناس عندما يقرؤون أي رواية في علم التاريخ فيقولون أنا قرأت في التاريخ هكذا، ولهذا هو يجعله عقيدته لأنه قرأها في التاريخ. فمن هنا يحدث مسائل كثيرة، ولكن حضرتك تعرف بأنه لا يوجد هناك أي شيء مثل دراسة الأسانيد في علم الحديث، لا يوجد في علم التاريخ مثل هذه الدراسة والتعمق من المحدثين. فماذا ترى يعني في دراسة علم التاريخ، كيف نبدأ وكيف نفهم تاريخنا وفيه اضطرابات كثيرة؟ هذا الاضطراب نحن الذي عرفناه. نعم. لكن هو علم الحديث يتشابه مع علم التاريخ فقط في أنك تنقل ما كان في الماضي. طبعا. فقط. لكن هناك الفرق بين علم التاريخ وعلم الحديث جوهري كبير جدا. فلذلك يعني النقل ما عند من سبقونا. فبالنسبة كما قلتم أو كما تفضلتم أن علم الحديث كان العلماء الحديث قد جعلوا قوانين. نعم. يعني هذه القاعدة والقوانين التي جعلوها يعني تجعل العقل يفكر 100 مرة قبل الخوض فيها. جيد. ولعلك لا تجد من أحسنوا في جعل تلكم القواعد وخدموا هذا العلم مثل هؤلاء. سبحان الله. لم يتركوا شيئا إلا وقد بينوه. نعم. من تراجم كل من تصدر للتحديث ووفاته جرحا وتعديلا. لم يتركوا شيئا. نعم. اسمه إن كان وكذا ومتى تعلم وكيف سافر كل شيء مكتوب ومعلوم. نعم. أما كتب التاريخ نحن طريقة المعرفة عندنا يعني طريقة التحصيل ليس فقط يعني بالنقل بهذه التسلسل. نعم. يعني عندنا طرق، عندنا شيء آخر يعني هناك الصبر والتقسيم عند معرفتنا للأشياء وهكذا للوصول إلى شيء لم نكن نعرفه. فلذلك يعني الاضطرابات التي نراها مثلا هو فقط يعني عدم التعمق في حتى قراءة التاريخ. تمام. يعني لأنك لو قرأت كتب التاريخ الذين بدأوا من الأولين تجد ما شاء الله يعني قلما تجد قضية تحدث بها فلان إلا تجد فلان تحدث بنفس الشيء، اللهم إلا هناك زيادة أو هناك نقصان، لأن كل واحد له رؤية أو زاوية ويريد أن يتحدث عنها، وهذا يتعمق في التوسيم وهذا يتعمق في البيان وهذا يتعمق في الوصف الدقيق لكذا. لكن ليس هنالك اضطراب إلا بالنسبة لنا نحن الذين نعيش في هذا الوقت. روايات مكذوبة دخلت في التاريخ كثيرة، وهذا نحن نفهمها بجمع الروايات. طبعا لذلك قراءتك لكتاب أو كتابين هذا لا ينفع. تمام. الإنسان يحتاج أن يقرأ كتبا كثيرة. نعم. يعني ما يراه أن أكثر المؤرخين اتفقوا على هذا وعلى إخراج هذه الحادثة بصورة كذا. نعم. فهو يعبر بما تم الاتفاق عليه. نعم. فلا يكون يأخذ بالشذوذ. نعم. في كلامه عن التاريخ. نعم. ثم هو العقل هذا هو نفسه جيد. إنسان بمحض عقله ويقدر أن يصور المسألة نفسها بعد جمعه لكلام المؤرخين. ثم إذا كان هذه المسألة مسألة تحدث عنها علماء الحديث ممكن هو يراجع هل هناك من هذه الحادثة التي وقعت في كذا وكذا هل هناك من روى هذه الحادثة بالسند المتصل وكذا وكذا. ثم حتى لو روي بسند المتصل العقل لابد أن يكون حاضرا. تمام. العقل لابد أن يكون حاضرا حتى ما روي بسند المتصل، وناهيك أما لم يروى بهذا السند المتصل. تمام. فالعقل لابد أن يكون هو الحاضر. نعم. وسيدي، هل قرأت شيئا في علم التجويد والقراءات وهذه؟ تعمقت في هذه العلوم؟ أنا لم أتعمق في هذا الباب. نعم. لا في القراءات ولا حتى في التجويد. نعم. لكن طبيعة الحال عندنا في نيجيريا لابد الإنسان يقرأ كتب التجويد هكذا
عندنا كتاب صغير ونهتم به مثلا الجزرية. نعم. فهذا لابد كان هناك أن نحفظه نعم. نحن صغار. نعم. وأي قراءة عندكم، حفص ولا ورش؟ لا ولا ورش طبعا. ورش. والله أنا حفظت القرآن بورش. تمام. طبعا هذا يحتاج كمان كلام كبير، لكن هل هناك اختلافات كثيرة بين ورش وحفص؟ لا يوجد هناك اختلافات كثيرة. نعم. مثلا نحن في افريقيا حقيقه زمان كان نحن في نيجيريا نقرا بالورش. نعم. هذا هو هذا هي العاده السائده عندنا. نعم. نقرا القران بورش. نعم. حتى لو قرات بحفص ممكن الناس يستغربوا. نعم. فالى الان المدارس التي نسميها بالخلاوي، نعم، هي المدارس التقليديه لحفظ القران، نعم، موجوده الى يومنا هذا في نيجيريا وفي افريقيا. الى الان في نيجيريا عندنا يقرؤون بالورش. نعم. الذين يكتبون في الالواح على الالواح. نعم. عندنا في نيجيريا، لكن في السودان الذين يكتبون على الالواح هم تجدهم يقرؤون قراءة اخرى. نعم. مثلا كقالون او غير ذلك من الاشياء، لكن عندنا في نيجيريا الورش. تمام. ثم لما فتحت مدارس نظاميه او كنظاميه، هي تقليديه لكن كنظاميه. نعم. فهم الذين جاءوا بقراءة حفص. نعم. فبدأ نيجيريا يقرؤون، فبدأ الطلاب يقرؤون ورش إما حفص. الذي كان في هذه المدارس يقرأ حفص، والذي يكون في المدارس التقليدية يقرأ ورش. فنحن قرأنا ورش وحفص كده، يعني وجدناها المجتمع هي التي أجبرتنا على كما عندنا في باكستان والهند وكل هذه البلاد. أيوة. يقرؤون قراءة أيوة. حفص. فأنا قرأت بنفس الطريقة. ورش هي أصلية بالنسبة لي، ثم أخذت الحفص في مدارس النظامية. نعم. وأنا كنت في زاريا، ثم بدأت أتعلم بعد القراءة. فكل بلد أو كل منطقة اختصت بأي قراءة. مثلا عندنا حفص وعندكم ورش، فهناك في المغرب والجزائر قالون وغيرها من الورش. ورش أيضا. أيوة ورش. نعم. قالون أصدروه إلى السودان، لكن ليس حتى في السودان، لكن نعم. السودان ما شاء الله متفننين في القراءة. تمام. ولكن أنا لما قرأت حفص وورش كنت في نيجيريا، فصار بالنسبة لي حفص وورش أنا أشعر بها في داخلي. نعم. لأن هي السائدة في المجتمع عندي، فعشت معها خلاص. فلما ذهبت إلى مصر وجدت نفس الشيء، وما ذلك هناك نشوة وحب ورغبة للقراءات. وشيخي مولانا الشريف إبراهيم صالح الحسيني رضي الله تعالى عنه هو قال لي لابد أن أتعلم، لأنه هو يحب القراءات. نعم. وهو يحب القراءات ومجاز عند كبار الشيوخ في القراءات وهكذا. فبدأت أتعلم القراءات، وأنا تعرف مصر ما شاء الله. نعم ما شاء الله. ونحن تعلمنا القراءة ونحن نائمون في البيوت، هكذا يعني بطريقة سهلة جدا. ما شاء الله. كان يأتينا شيخ من الشيوخ ويعلمنا القراءات ونحن في البيت. لما يأتي هو يذهب إلينا يقول هو يوقظنا للقراءة، فنأتي ونقرأ عنده وهكذا. فهي فهم القراءات بعد ما الإنسان يحفظ القرآن، فهي تكون له بالنسبة له سهلة جدا ما شاء الله، بعد الفوارق وهكذا. ثم الشاطبية، ثم هو أيضا يحتاج إلى التمرين والممارسة. التمرين كثير. ونحن بدأنا أحفظ الشاطبية وأنا في نيجيريا، وممكن حفظت نصفها أو ممكن أقول نصف والربع، ما كملت ولكن تركتها. نعم. ثم لما جيت القاهرة واظبت على ذلك حتى كملت. ما شاء الله. فبعد ذلك فهمت أن علم القراءة نفسها، لأن أيام كنت مشغول بحفظ الأحاديث، كنت طلب علم القراءة هذا سيحجبني عن القراءة نعم. ولهذا يعني أنت فوجدت شيئا ذهبت إلى من قراءة السبعة وهكذا. نعم. فوجدت الإجازة عن العلماء وقرأت لهم هذا فصححوا لي بعض الأشياء، ومن يوم ذاك كنت الحمد لله لست في هذا الفن، فهناك كثير من الأشبال. أخيرا يعني نذكر علمين، أولا أصول الفقه ثم علم التصوف. ففي أصول الفقه ما هو نصيحتك وإرشادك للطلاب؟ من أهم العلوم. نعم. من الذي يفهم علم الأصول هو يفهم العلوم كلها. نعم. يعني حتى هم يقولون إذا أردت أن ترى عالما موسوعيا فانظر إلى علماء الأصول. نعم. لأنك لا تقدر أن تقرأ الأصول تقول أنت متخصص في الأصول فقط، لا. الإنسان الذي عرف الأصول جيدا يجده يعرف علم الحديث، يجده يعرف النحو، يعرف البلاغة شيئا ما وإلى آخره. هذا هو العلوم التي درستها في البلاغة والنحو وكذا ستجد تطبيقاتها
نعم. الحقيقية في علم الأصول. ما شاء الله. ولذلك قلما تجد عالما من العلماء ألف في الأصول إلا وتجده محاط ومحيط بتلكم الأمور. فأي كتاب نبدأ في علم الأصول وأنا مثلا؟ في رأيي دائما أريد بناء وبناء العلوم من الأول ثم الثاني ثم الثالث وهكذا. فبداية الورقات حفظ. لماذا الورقات؟ الجويني للجويني. الجويني نعم. هي عبارة عن الكتابين. نعم. عبارة عن كتاب اللمع للشيرازي. نعم. وعبارة عن كتاب المؤتمن للقاضي. تمام. فالإنسان لما يقرأ هذا الكتاب فهو كذا أقلية لثلاثة علماء: القاضي، ثم هذا معتزلي، ثم الإمام الشيرازي هذا أشعري، ثم الجويني نفسه إمام الحرمين هو حقيقة المدرسة للأشعرية. نعم. فهو يقرأ ثلاثة عقول كبار العلماء المتقدمين. نعم. خلاص. وهو بعد الورقة وقرأ كتاب صغير والإنسان يقرأ يحفظها في الأسبوع. نعم. ثم بعد ذلك اللمع للشيرازي. ما شاء الله. وإن كنت حنفيا إنسان يجعل، حتى أنا أقول للأحناف قبل أن تقرأ الأصول الشاشي أو غيره حاول أن تقرأ الورقات حفظا وادخل إلى اللمع. نعم. لأن اللمع يشرح لك بطريقة بسيطة وسهلة. نعم. أما الشاشي فهناك أشياء مؤكدة. نعم. فإذا ولو قرأت اللمع من أول الكتاب إلى آخره بعد حفظك للورقات، ولو بدأت في قراءة الشاشي ستجد أن الشاشي يعني سهل جدا. جميل هذا. أيوة، لأن اللمع هذا التدريج أحسن. عندنا في كتاب نور الأنوار أيضا يدرس، وهو كل ذلك المنار بعد اللمع. كله بعد اللمع. كله يكون بعد اللمع. نعم. يكون هناك لابد الورقات اللمع، ثم تدخل في الشاشي كرجل كحنفي. نعم. ثم الشروحات على ذلك، أو يمشي إلى المنار، أو يمشي إلى نور الإيضاح، أو غير ذلك من الكتب التي ألفها أصحاب الأحناف. فمن هنا يبدأ الرحلة في تعليم الأصول. ولكن نحن عندنا البرنامج عندي مثلا عند في القاهرة، وعند الطلاب الذي كانوا معي أجبرهم على حفظ الورقات ثم يقرؤون اللمع، ثم بعد اللمع فأنا أنظر إلى المستوى الطالب. إذا كان هؤلاء الطلاب مستواهم بعد اللمع جيدة مباشرة أبدأ معهم في جمع الجوامع. فإذا رأيت المستوى شوية لم تكن كما أريد أقول خلاص نقرأ المنهاج للبيضاوي. تمام. فالمنهاج البيضاوي من أهم الكتب الأصولية. نعم. فهو أصعب من الكتاب الجويني. نعم. لكن طريقة ترتيب المسائل الأصولية أنا أرى بعد اللمع مباشرة المنهاج للبيضاوي، وبعد المنهاج ممكن في نفس الوقت الذي تقرأ لهم المنهاج تجبرهم على حفظ جمع الجوامع. تمام. وبعد خروجكم من المنهاج ستتعبون، سيكون الطالب تعبان. نعم. لأنه يخرج من المنهج وهو تعبان ذهنيا. ولكن المسائل متراكمة موجودة في ذهنه وهو يعرفها، ولكن طريقة البسط الذي عند المنهج هي التي أتعبته. نعم. ثم لما يحفظ الكتاب الجمع الجوامع قبل ما ينتهي من دراسة كتاب البيضاوي فمباشرة تقول خلاص الآن أنت حفظت الجمع الجوامع ونحن انتهينا من درس كتاب البيضاوي. نعم. هات الجمع الجوامع ونقرأ معك. نعم. وهو الآن كذا فتحت له أشواقه. ما شاء الله. كأنه هو سيجد أن في الدنيا لا يوجد واحد يعني أسعد منه. يعني بعد المنهاج يقرأ جمع الجوامع. أيوة. وأنا أقول لك بشرط وهو السبكي عند قراءتك لهم لكتاب المنهاج وهم يحفظون الجمع الجوامع. نعم. هو كتاب الجمع الجوامع أنا أراه للحفظ. ما شاء الله. لأنه جمع همتك عالية جدا. ما شاء الله. هو كتاب جمع لك أكثر من 100 كتاب. الله في أصول الفقه. نعم. عصر علم الأصول في هذا الكتاب. وهو قال ذلك في مقدمة كتابه وجمع لك زهاء 100 كتاب. فإنسان لما يحفظ الذي عند السبكي هذا في الجمع الجوامع سيكون مرتاح عقليا، مرتاح نفسيا، مرتاح حتى نظريا. نعم. فهو خرج من كتاب صعب، لأننا لا نؤلم الطلاب الخروج من كتب التراث، من كتب العلماء. نعم. كتاب المنهاج كتاب من طراز الأول ألف بطريقة لا بد للطالب أن يعرف طرق العلماء في تأليفهم وفي منهجهم وفي نقلهم عند غيرهم وكيف وتغلغلوا. هناك كتب للزركشي أيضا
في الأصول. فهو تلكم الكتب هي تأتي في الأخير. تمام. فإنسان بعدما تقرأ لهم بعد حفظهم لجمع الجوامع وشرحك لهم وشرحك لجمع الجوامع مباشرة تجعل يدهم على كتاب المختصر لابن الحاجب. المختصر لابن الحاجب. أيوة. والطالب هذا هو الترتيب. وهذا هو الترتيب. ولما الطالب يجعل يده على مختصر ابن الحاجب وهنا خلاص. والله هذه مولانا حديقة، كأنك تذهب إلى الأسمار وإلى الفواكه وهكذا. أيوة. يعني حديقة بستان العلم. هذا لابد الإنسان أن يرتب عقلية الطالب. نعم. عدم ترتيب عقلية الطالب هو الذي يجعل الطالب مهمش. نعم. ومزركش لا قدر على لم شمل نعم. عقليته. ولكن لو رتبت عقله على ذلك ستجد الطالب وهو في تلكم الكتب ويستخرج أشياء عجيبة جدا ويتكلم بكلام علماء الله الذين طلبوا العلم 50 سنة الله وهو طلبه في 10 سنة. الله. هذا هي الطريقة الوحيدة تجعل الإنسان يتكلم بكلام العلماء سبحان. وهو في صغر سنه وهو في بداية طلبه، لأنك رتبت له طريقة التعليم. عقلية مبرمجة كده يعني. مبرمجة وذات له طريقة التعليم وطريقة التحسين هو يراها قدامه. نعم. لكن لما يكون هناك وأنا أستغرب الناس يهتمون في قراءتهم للعلوم وبناء لا يوجد ترتيب ولا يوجد نظام. أيوة. بس يقرؤون عشوائيا. وحتى عند قراءتهم للعلوم المهمة نحن نتحول بعقلية الطالب ونأتي بكتب المعاصرين نجبره على قراءتها، بينما أن هناك كتب تراث لابد أن والله هذه نقطة مهمة جدا. أن تعلمه كيف يقدر أن يفهم كلام هؤلاء الكبار. نعم. لأن إن لم يقدر أن يفهم كلام هؤلاء كيف به أن يفهم كلام الله سبحانه وتعالى؟ كيف به أن يفهم كلام الرسول صلى الله عليه وسلم؟ كيف به أن يفهم؟ لابد أن نجعل يد الطالب وعينه على كتب التراث. مولانا هذا كتاب المختار الذي يدرس في الأزهر وشروحه هذا يأتي في أي مرحلة؟ ماذا؟ كتاب المختار في أي فن؟ هذا في فن الفقه وأصوله. في ما فهمت المختارات. نعم. في الفقه في الفقه والفروع. أيوة. فأنا والله أنت تعرف المنهج الأزهر في كلية الشريعة أحيانا يقرؤون هذا وأحيانا يبدلونه بشيء. طبعا. وقصة كما تعرف كان هناك فصل للمالكية نعم. هذا وقصة إذا كان هذا في الفروع. مولانا لو في الأصول نعم. تجدهم لابد بقراءة الإسنوي. الإسنوي لازم هذا. وإلى الآن أظن الأزهر لم هذا موجود. الإسنوي حاضر بقوة. ما شاء الله. الإسنوي حاضر بقوة. حتى الذين علقوا في تسهيل هذا كانوا أخذوا من نعم. سيدي لو نحن نريد بعد دراسة الفقه الحنفي أو فقه المالكي مثلا، لو واحد مالكيا أو واحد حنفيا أو شافعيا، الفقه على مذاهب الأربعة، فنذهب إلى بداية المجتهد أو أي كتاب. أنا لا أشير إلى هذا. نعم. أنا لا أقول للطالب يذهب يقرأ كتاب اسمه ابن رشد هذا الفقه على مذاهب الأربعة، الفقه كذا الفقه كذا، فقه المقارن. أنا لا أوصي طالب بقراءة هذا. يعني الذي يريد أن يتدرب، لأن هذا يشوش ذهنه. لا يشوش. نعم. لكن سيتعلم أشياء طرفية ويظن أنه متعمق في هذا. والفقه لا يدرس بهذه الطريقة. نعم. الآن ماذا أدر بالفقه وماذا أدر حتى المؤسسات الكبرى للإفتاء وغيرها؟ إنهم قراءتهم لأشياء طرفية في الفقه. نعم. والله الآن أن تجد من قرأ الفقه حقيقة القراءة صعب، لكن موجودون والحمد لله من الشباب وهكذا. نعم. لكن تجدهم قد أعطوا الفقه أمرهم، يقرؤون متن أبي الشجاع وغيرها من الكتب. بعد القراءة حفظ، بعد الحفظ التمرينات، بعد التمرينات تدريس، بعد التدريس مطالعات مراجعات إلى آخره. الفقه يحتاج أمور، يحتاج نفس شوية، مسائل كثيرة. نعم. لكن أنت كطالب علم ليس المطلوب منك أن تحيط بالمذاهب الأربعة. نعم. هذا ليس ضروري. ولذلك أن تقرأ بداية المجتهد مثلا لابن رشد جيد، لا بد أن تراجعه وهكذا، وأن تراجع مثلا كتاب اختلاف الأمة في اختلاف الأئمة، رحمة الأمة في اختلاف الأئمة. هذا ليس مهم. نعم. هذا ليس مهم في نظري. نعم. لكن هو قراءته لكتاب البداية جيد. ثم قراءته لنيل الأوطار نعم للشوكاني أهم شيء. تمام. أهم شيء.
ما شاء الله. فهذا بالنسبة للإنسان الذي يريد أن يكون له دراية في المذاهب، نعم. ويكون له ثقافة في اختلاف الأمة. نعم. وكل فلان أخذ بكذا وفلان أخذ بكذا وكل من قال كذا. نيل الأوطار. أيوة. لكن أنا وصيتي لطالب العلم وخاصة الذي يقرأ الحديث ويشرح، وهو الذي لابد أن يتعلم المذاهب. نعم. فمثلا أنا دائما أكون في البلدان مختلفة. نعم. وأنا أشرح كتاب، وحتى في القاهرة لو كنت أشرح كتاب في الحديث فتجد في المجلس مالكي طبعا، في المجلس حنفي في المجلس حنبلي في المجلس كذا، ولا بد أن أعطي كل واحد حقه. نعم. وأكون في اليمن، إن كنت في اليمن أكون بين الشافعيين. هذا ضروري، بأنك عندما تشرح الحديث فتخبرهم عن أقوال الفقهاء. طبعا أكون في اليمن أكون بين الشافعيين، أكون في الهند أكون بين الأحناف، أكون في كيرلا أكون بين الشافعيين، أكون في باكستان أكون بين الأحناف، أكون في بلدي في السودان في المغرب أكون بين المالكية. نعم. فلذلك أنت الذي تدرس علم الحديث وتدرس الحديث وتقرأ في مجالس الرواية وتشرح، فلا بد أن تكون محيطا بالمذاهب العامة. جيد، ما شاء الله. فلذلك أنا حاولت، أنا مذهب المالكي والحمد لله من نيجيريا لما خرجت من بلدي لم أكن محتاج لقراءتها مرة أخرى إلا مطالعات ومذاكرات، ثم للأخذ عند بعض العلماء للتبرك. لكن الحمد لله قبل خروجنا من بلدنا وصلنا إلى الكتاب المطلوب وهو الغاية وهو مختصر خليل والحمد لله. ثم بدأنا نقرأ المدونة، لكن ما انتهينا إلا لما ذهبت إلى موريتانيا ودرست وقرأت على بعض العلماء كده بطريقة سريعة. نعم. فأخذني ذلك أسبوع، فالشيخ سمح لي بذلك. ثم فهذا بعد ذلك أردت أن أقرأ في الفقه الشافعي، فحاولت أن أستفيد من علماء مصر، فمصر فيها كل شيء. نعم. واستفدت منهم. ثم قال لي واحد من الشيوخ اسمه الشيخ محمد عزام وهو من مشايخ الأزهر، قال خلاص اقرأ في الفقه الحنفي. فبدأت أقرأ متن القدري، وإلى الآن حتى متن القدري بدأت أحفظه، لكن ما استطعت في أن أستمر في الحفظ وتركته. ولكن هذا متن القدري أنا أقول لك حتى الآن في مكتبتي هذا الكتاب دائما يكون موجود بجانبي. ما شاء الله. أنا لا أتحاول بمتن القدري. نعم. أقرأه وأكرر، كتاب جميل بالنسبة لي. ثم بعد ذلك نور الإيضاح. أنا لا أتحاول بهذا الكتاب. ثم الكاساني، وأنا جعلته كمصدر الأخير بالنسبة للأحناف. أنا بالنسبة لي أنا أراه هكذا. أي كتاب للكاساني؟ يعني الكاساني. نعم. يعني بدائع الصنائع. نعم. فهذا الكتاب أنا أراه كمصدر الأخير، وكذلك نفس الشيء. فتمرنت على قراءة كتب المالكية وشروحات ما شاء الله، ما شاء الله، والشافعية ما شاء الله، والأحناف الذي لم أكن هكذا ينبغي أن تكون الهمة. الأشياء الذي لم أكن جيد فيها ممكن في فقه الحنابلة. لأن الحنابلة يعني بدأت أقرأ فيهم صعبين، حتى ليسوا صعبين، لكن الكتب يعني مسائل مزركشة ليست مثل لكن والحمد لله حتى الطلاب الذي تجدهم يحتاجون إلى هذا قليل. حتى أنا أرى بأن الحنابلة لا يذهبون إلى المسائل الفقهية كثيرا، يذهبون إلى الحديث مباشرة ويهتمون بالحديث. كان أنا اكتفيت بقراءتي لبعض الأشياء. مثلا أنا اهتممت بقراءة كتب بعض الحنابلة كابن قدامة وابن الجوزي مثلا، وكذلك القطابي. أنا أرى القطابي حنبلي في كتبه أنا ما شاء الله. فكذلك اهتمامي بكتاب سنن أبي داود. وكل ذلك جعلني أنا حنبلي بالطبع. أبو داود كان أنا لا أقول حنبلي، لكن هو أكثر ما يوافق. تمام. ما يوافق، هو تلميذه طبعا. فأنا ما شاء الله يعني فصرت حنبليا بالطبع لحبه لبعض المشايخ الحنابلة وكثرة قراءتي لكتبهم. نعم. والحمد لله. لكن لا أقول لك أنا قرأت فقه الحنبلي جيدا، لكن ممكن أخذت 10 أو 20% منه، ولكن لم أكن جيدا فيه. لما لم أبذل طاقة في ذلك وجهدي فيه، لأنني لم أرى حتى من الطلاب من الحنابلة حتى في بلدان التي أنا أسافر إليها لم أجد، لا يوجد إقبال كثير من الطلاب. هذا ريحني كثيرا. نعم. ولكن قراءتي للفقه الشافعي حقيقة تعمقت فيه. الحمد لله. ما شاء الله.
وفي شافعيون قرأوا على يدي كتب الشافعية. أي كتب مثلا؟ كتب كثير جدا، مثلا كل يعني القراءة على حد مستوى الفقهاء الشافعية الذين هم يقالوا الرمليون أو الحجريون، هذا اختلاف الذي بين مدارس كبيرة. المدارس هذه، إن كنت من أهل كرلا وإن كنت من اليمن وإن كنت في مصر، فحاولت الوصول إلى مثل تلكم، وخاصة أن أركز على ابن حجر الهيثمي هذا، المدرسة الشافعية برأسها. نعم. وكذلك الإمام الكبير الرملي شمس الدين الرملي ما شاء الله. فالمدرسة الشافعية إنما تقف على الرأسين. نعم. فحاولت الهيثمي والرملي. فحاولت أن أكون لي دراية بما يكتبون وبما يشرحون. نعم. والشوافع ما شاء الله كثر هناك في مصر، السيوطي وابن حجر العسقلاني وغيرهم طبعا كلهم. هذا كله إنتاج نعم. من النووي. نعم. مما ألفه. نعم. من الروضة ومن المنهاج، ثم مما ألفه الإمام الشيرازي. نعم. من التنبيه وغير ذلك مما ألف. نعم. ثم المدني وغير حول، يعني الفقه الذي جاء من هؤلاء. فأنت كطالب علم دائما تقرأ حتى في كتب الحديث، كأنت تقرأ طرق التثريب للإراقي، فهذا مهم من أهم الكتب وخاصة لطالب الحديث. نعم. لابد أن يقرأ نيل الأوطار، ويكون هذا قراءته للين الأوطار قراءة متتالية على التوالي، ثم قراءته لطرح التسريب، هذا لابد كتابان له من الأهمية ما الله به عليم. ما شاء الله. طرح التسريب لمن؟ للعراقي، للحافظ العراقي. نعم. ومن أهم الكتب التي ألف في أحاديث الأحكام. ما شاء الله. طرح التسريب هذا أحاديث الأحكام من الناحية الشوافع يعني. لكن ستجد بقيتك حتى ولو كنت حنفيا. أيوة. يعني أنا أرى وزيادة إلى كتاب ثالث، بلوغ المرام. لا بلوغ إذا كنا نتحدث عن الكتابات. نعم. الكتابين لا نتحدث عن بلوغ المرام. نعم. لأنه هو أقل مرتبة وأقل درجة منه. لكن الزيادة للكتاب الثالث للطالب الذي يريد أن يجتهد أكثر زاد المعاد. في هذه خير العباد ابن القيم. فتلكم الثلاث الكتب التي ذكرتها فهي ليست كتب إنسان يقرأها عند الشيخ يذهب يفتح الكتاب ويقرأ، لا. طرح التسريب وزاد المعاد ونيل الأوطار. أيوة. للشوكاني. فهي لابد إنسان يجعلها في المكتبة، هي أول كتاب ترى في مكتبتك. لأنك ستقرأها كثيرا. نعم. تقرأ وتراجع وتلكس وتحرر وتقرأ مثلا أنا كتاب إنتاج غزير هذا. أنا نيل الأوطار لا أقرأه من أوله إلى آخره، لا. أنا كيف أفعل؟ أنا من كثرة قراءتي الكتاب لخصته. والآن أنا لو أريد أن أراجع الكتاب أنا أراجع التلكيسي، لأن أخذت الشيء الذي أنا أراه مهما وأنا أريده وأنا أحتاجه. ما شاء الله. وكذلك في زاد المعاد، وكذلك في طرح التسريب. والله. لذلك عند مراجعتي ممكن أقول لك ما شاء الله غدا سأبدأ في مراجعتي لنيل الأوطار، ثم بعدها بيوم أقول لك خلصت. تقول كيف؟ يقول لك لا أنا ما قرأت نيل الأوطار كله، لكن أنا استخرجت أشياء مهمة بالنسبة لي أراها مهمة فانتهيت. وأنا نيل الأوطار بالنسبة لي 80 ورقة. نعم. كتبتها أنا. ما شاء الله. وأما زاد المعاد في أكثر من 100 ورقة، وكذلك طرح التسريب وهذا. ما شاء الله. فهذا يريحني في هذا لابد أن تطبع هذه الأشياء. والله ليس أنا قرأت تلخيصاتك. أيوة تلخيصاتي طبعته لنفسي لأراجع. نعم. لأن ممكن أنت لما تقرأ تجد أن هذا ليست بقيتك. ما تريده من الكتاب أكثر من هذا أو أقل من هذا. تمام. فكذلك شروحات الكتب الحديث. نعم. في شروحات الكتب الحديث كفتح الباري، وكذلك لغيره من العلماء الذين عمدة القاري وغير ذلك، وكذلك في شرح النووي، يعني أنا لخصته كلها لخصتها، فلا أحتاج الكلام. من أين وجدت كل هذا الوقت مولانا؟ ما شاء الله فيه. الوقت موجود، يعني الوقت إذا كان فيه بركة الإنسان يقدر يفعل أشياء كثيرة. ما شاء الله. أنا الآن في 36 من عمري أو 35. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. يعني ربع ليس بسنة. والله يعني هذا شيء يرغبنا في العلم ويرغب كل من يسمع. هكذا يحصل العلم وهكذا يكون الجهد لأجل العلم. سيدي، في علم التصوف عندما يأتي الإنسان كما جاء الإمام الغزالي في آخر حياته ثم كرس حياته لأجل هذا العلم العظيم، فحضرتك تقول بأنه لا بد أن يكون هناك مرشد ويعني أستاذ، هذا ضروري، ولكن هناك كتب أيضا يساعد
لفهم علم التصوف نظريا. نعم. أيوه. وعلم التصوف من أهم العلوم. نعم. ودائما لما قلنا إن العلوم الثلاث كل من أكثر واحد عن الأخرى لا يجد الثمرة. نعم. وكذلك من تحاون بواحد لا يجد الثمرة. نعم. يعني الأول النقولات. نعم. النقول ثم الفهم، النقل ثم الفهم ثم العمل. النقل والفهم والعمل. أيوة. تقسيم جيد. وأما النقل وكل ما نقل إلينا نعم من الكتب. يعني كيف طريقة الفهم وكيف وذلك من الحديث والقرآن وغير ذلك من الأشياء. ثم فهموا تلكم النصوص. نعم. وهو شغل الفقهاء. نعم. وبعد ذلك كيف العمل. الذي يجعل يدك في العمل ليس هو الفقيه. الفقيه ذكر لك الأحكام وكذا. فأما على القلب ممكن تقرأ ولا تفهم ولا تعمل. فتجد لا بد أن يكون عندك شيء مربي يربيك على العمل. الله، هذا ضروري. فلذلك التصوف ليس شيء كبير. هو التصوف بس يحتاج إلى إنسان أن يجد شيخا مربيا ينظر إلى عمله وينظر إلى تصرفه وتصرفاته ليتصرف مثل ما يتصرف فيه الشيخ. نعم. وزوايا الصوفية تجد الصلوات الخمس والأوراق. نعم. وكذا. لماذا؟ يربون الروح هذا. نعم. يربون النفس هذا. فهذا أهم شيء أن تكون فيهم. نعم. أن تكون بينهم. ولو قرأت مليون كتاب في التصوف ما عندك شيخ مربي. نعم. ما عندك مرشد وما عندك ولم تعيش في أوساطهم والله لم تقرأ شيء. صحيح. هو التصوف ليس قراءة كما قال الغزالي. قرأت هذا ذوق وعمل. ذوق وعمل. فهذا لا تجده إلا إذا صاحبت هؤلاء. سبحان الله. لذلك تجده في صحبة الفقراء. نعم. يعني أن تكون من أهل الزاوية من أهل خانقاء تسمونهم. نعم. لابد أن تكون بينهم. نعم. تنظر إلى المرشد كيف يكون التربية، كيف يكون الخدمة، كيف يكون المسامحة، كيف يكون الصبر، كيف يكون نظر الشيء، وكل ذلك. لماذا أنت تأتي هنا وتجلس في دار العلوم وكل ذلك هذا من أهم الأشياء بالنسبة للعلم الذي تعلمته. ما شاء الله. ليست أزهر التي ذهبت إليها تنفعك ولا الكتب التي قرأتها تنفعك، إنما الذي ينفعك هو هذا الأمل. نعم. وهذا الأمل تلكم الكتب لا تعلمك العمل. نعم. تعلمك الفهم والقراءة وممكن ترى نفسك من أعلم الناس. لكن أهم شيء أهم مدرسة هي المدرسة التربية. ما شاء الله. وهي المدرسة لا شك في لا ذلك. تعلمك كتابا. نعم. لكن تعلمك الأمل. الحياة التي تجد ثمرتها في الدنيا والآخرة. ما شاء الله. فلذلك لابد لكل طالب علم أن يكون له شيخ مربي. لابد كل طالب لو قرأ مليون كتاب ولم يكن له شيخ مربي وشيخه مربي هذا لم يكن موثوقا به فعلمه ليس موثوقا به. ما شاء الله. ما شاء الله. أبدا. ممتاز. لابد أن يكون لك شيخ مربي وهو مرعاة بالنسبة لك. لذلك أحيانا كانوا يسألون لا يسألونك كم حفظت البخاري حفظت القرآن لا يسألونك هذا. يقول من هو شيخك؟ تقول لهم فلان. يقول الحمد لله. فترتاح قلوبهم. لكن إذا قلت والله أنا ما عندي شيخ مربي هيا خلاص. فأنت مدير في أوساط أنت مدير في أوساط العلم ومدير حتى في المدارس. الله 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 الله. مهما كان فهمك والله ستضر كلام عظيم جدا. ولذلك لابد إنسان أن يتعلم التصوف العملي وهو لابد أن يصاحب الفقراء في مدارسهم في بيوتهم في مساجدهم في كل مكان. نعم. ثم يقرأ الكتب النظرية. نعم. فالنظري أقول كتب النظري مثلا أنا أقول دائما قراءة الإنسان للكتب الصغار للغزالي أيها الولد. نعم. من الكتب المهمة منهاج العابدين. وأنت ذكرت كتاب الإحياء علوم الدين وبداية الهداية. بداية الهداية من أهم الكتب. نعم. ولكن التصوف النظري إذا أراد الإنسان أن يكون مثقفا بطريقة واعية طريقة جيدة تواكب كل الأصول هو أن يقرأ الزروق. هذا بد قواعد التصوف للإمام زروق الفاسي المنقذ من الدلال الغزالي. نعم. وقواعد التصوف من أهم الكتب التي أراها من الكتب التي تغذي الروح وتغذي العقل. ما شاء الله. وتجعل الإنسان على دراية بالتصوف وطريقة التصوف. ومولانا الحكم العطائية ما رأيك فيه؟ حكم العطائية هو يحتاج الإنسان وهو موجود. أنا تلكم الكتب التي ذكرتها ممكن الإنسان يقرأها بنفسه. نعم. إذا كان
قادر على القراءة نعم. والفهم إذا قرأ كل الكلام الذي ذكرناه. نعم. لكن حكم ابن عطاء الله يحتاج إلى شيخ. هذا لا يفهم بدون الشيخ. لا تراها كلمات جرارة وتقرأها وتقول، لا، تحتها أشياء، يعني تحت كل كلمة يقولها ابن عطاء الله هناك مئات سقف. الله الله الله. أنت بحاجة إلى عالم رباني الذي هو فاهم بأسرار المعاني الله، أن يقف ويقول لك ابن عطاء الله قال كذا وهو يعني بك كذا. وهذا من أهم الأشياء. لذلك حكمة ابن عطاء الله يجب على الطالب أن يحفظها وأن يأخذها على يد العلماء. إن لم يجد عالما، لو كان العالم في أقصى بلاد الصين ممكن يقرأ الشروحات، لا يكفي. ابن عجيبة وغيرها، إيقاظ الهمم، هذا كله تساعدك في فهم بعض الأشياء. لكن تلكم الكتب حتى ابن عجيبة كل هذا قراءتك بنفسك لتلك الكتب لا يكفي. تحتاج إلى عالم رباني. فحتى لكن قواعد التصوف، المنقذ من الدلال، هذا تجد نفسك ما شاء الله مثقف. لكن تلكم الكتب هي كتب للعارفين. بحث. ابن عطاء الله ما يقوله للعارفين. وكذلك ما يقوله ابن عجيبة للعارفين. كتب الشعراني للعارفين. ابن عربي ما يقوله للعارفين. لذلك لا تقرأ تلكم الكتب بنفسك. حاول أن تقرأ تلكم الكتب بإشراف رجل من رجال الله سبحان الله. سبحان الله. لكن بنفسك لا، لكي لا تضل وتنحرف أو لا تتشكك مثلا. والله حتى لو فهمت، لكن لو والله أنا شيخي الشيخ موسى عبد الله هشيم أعطاه الله بالصحة والعافية، كنت أقرأ في كتب كثيرة في التصوف. لكن لما يأتي يشرح كلاما للصوفية أستغرب. يعني أنا أفهمها هكذا، ولكن يأتي لي بفهم شيء آخر. من هنا كنت أخاف أقول والله قراءة كتب تلكم العلماء العارفين يحتاج أن تقرأ على يد العارفين. وقبل أيام قرأنا معكم بلغة المريد. فكتاب بلغة المريد لما يستخرج من الأشياء تجده ممكن يستخرج لك من كلامه أشياء عجيبة جدا. ما شاء الله. لذلك تلكم الكتب يحتاج إلى قراءة مع الشيخ. أيوة مع الشيخ والعارف. أيوة حقيقة. ما شاء الله. ما شاء الله مولانا، يعني كلام عجيب، ويعني كأن الوقت ينقضي ولا نحس بالوقت، وقد أخذنا فوائد كثيرة من كلامكم. وما شاء الله كل من يسمع إن شاء الله سيستفيد من هذا الكلام. وهذه السلسلة إن شاء الله نحن إن شاء الله سنحاول أن نتسلسل فيه ونستفيد من علومكم. بارك الله فيكم بهذا اللقاء، ونشكركم شكرا جزيلا. والحمد لله نحن يعني حاولت في هذا اللقاء أن نأخذ من الشيخ أسماء الكتب في كل علم، مثلا من علم اللغة وغيرها من العلوم وصولا إلى علم التصوف وعلم الحديث. هو تكلم في الحصة الأولى عن كيفية حفظه وما شاء الله، ولكن حتى الآن هناك كلام، وإن شاء الله سيبقى الكلام ونحن سنستفيد منه. بارك الله فيكم سيدي، جزاكم الله كل خير، وبارك الله فيك، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.